راه انا طبيعية، ولكن ماشي معناها بلا حساب. الجرعة الزايدة تقدر تضرك بحال الدواء. استعملني بعقل، ماشي غير حيت سميتي اعشاب. راه حتى السم كيكون طبيعي، والفرق غير في الكمية. ما تخلطش بين طبيعي وامن ديما. انا زعتر صغير ولكن مفعولي كبير، كنعاون الحلق والصدر ولكن ماشي بلا حدود. الا كثرتي مني نقدر نشف لك حلقك ونلق معدتك. الطبيعي ماشي ديما خفيف، السر هو الاعتدال ماشي الكثرة. كنعطي الماكلة روح ولكن نحرقك بلا رحمه. الا ما حسبتيش ليا معدتك غادي تشعل. انا طبيعي ولكن ناري حقيقية. كنهدي السعال وكنريح الصدر، ولكن الا وليت تشربني كل ساعة نولي ثقيل عليك. حتى الشفا خاصو راحة، ماشي غير نشرب وخلاص. كنقولوا لي طبيعي لكن فيها السكر بزاف. الا كثرتي مني السكر يطلع لك. حتى الطبيعي خاصو ميزان. كنحارب الميكروبات ولكن ريحتي قوية. الا كثرتي مني بطنك يقدر يتقلق. حتى الحماية خاصها حدود، ماشي اي حاجة كتقوي المناعة خاصها تكون كل نهار. الا زدت عليا نقدر نولي عدو بدل صديق. الميزان هو السر ماشي الكثرة. كنعطيك الانتعاش ولكن ماشي لكل شيء. الا كان عندك ضغط ضعيف نقدر نزيد نطيحو. ماشي حيت كنشم مزيان يعني نصلح لكل شيء. عرف شكون يستعملني. كنشط الذاكرة وكنقوي الدورة الدموية، ولكن الا استعملتيني بزاف نقدر نرفع لك الضغط. حتى القوة خاصها حساب، ماشي غير حيت عطيت ريحه زوينة.